يا جماعه هو فن اختيار الصحاب ده يعني انا محتاج حد يعلمني فن اختيار الصحاب. اكيد في حد بيدرسها لحد، اكيد ليها سكه. انا كل لما اجي ابص على الناس بره واصحابهم وشلالهم وابص على اللي انا عارفهم احس ان العيب فيا. ما اصل بص اكيد العيب فيا. وبعدين هو دايما يقول لك ايه، بدايه حل اي مشكله ان انت تعترف بخطأك وان العيب فيك. ده 90% من الحل. انا الخطأ فيا اهو، دي 90%. انا بقى عايز ال 10% اللي فاضله. ما انا كل لما اتعرف على حد يندرج تحت لسته ما بيطلعش براها، يا مكتئب يا معجز بدري يا مكسل يا متخزوق يا عنده مشاكل نفسيه، ما بيطلعوش بره الخمسه دول. الموضوع بقى محبط وبدات احس ان العيب هو مش العيب فيا. اهو ده حل المشكله. نحل بقيتها. المشكله ان انا بعد ما اتجوزت جرجرت مراتي معايا لهذا الزون. يعني انا حتى انا وريم لما بنيجي نتعرف على حد جديد بقى الغم بقى بيخش عليا انا وهي. البنت يا عيني جايه بقى من باك جراوند الناس الطبيعيه، اتجوزت واحد عنده المشاكل دي بقت تعاني منها. يعني لسه متعرفين دلوقتي على شله بنات جديده، هم 4، واحده مكتئبه والثانيه شايله الهم والثالثه متخزوقه والرابعه ظهرها وجعها. ودايما بيبقوا اربعات بهذا المنظر، تنقص منهم واحده تزيد واحده، ما بيطلعوش بره الاربعه دول. يعني انا ريم بقت ماشيه مش فاهمه ايه اللي بيجرى، ولازم واحده من الاربعه دول او حتى لو كانوا 3 ونقص واحده خارجه رايحه راجعه بلابتوب مقفول شايلاه حطها على كل الترابيزات في كل التجمعات، تديك فايب كده ان انا مش خارج، فايب ان انا نازله وهشتغل وانا قاعده معاكم. ما بتشغلوش. طب ليه دايما ما تفرحي؟ مش بيقولك الفرحه بتاعتي؟ نفسي اتعدي منك يا شيخه، نفسي اتعدي بفرحه، نفسي احس بفايب حلو، اشوف كده اللي هو الفايب هاي اللي هم البنات اللي بتتكلم هاي ازيكم بجد انا بجد النهارده كان يوم حلو. مفيش النهارده كان اللي هو تسالها عامله ايه، الحمد لله تمام، الحمد لله تعبانه مفشوخه. ليه يا ماما؟ ليه احنا بنقعد ساعه في اليوم مع بعض؟ ما ننبسط، ما نجرب ننبسط ونسيب الفرحه تخش بصباع رجلها الصغير، يمكن نمسكها منه نجرها. حرام عليكي والله العظيم. ايه ذنب البني ادمه اللي انا متجوزها؟ ليه؟ تيجي تبص على اي 3 اصحاب مثلا عاملين ستارت اب ناجح، كلمهم كده ايه يا جماعه القصه بتاعتكم عاملين ايه؟ يقول لك والله احنا الاثنين كنا عندنا بوتنشال وقابلنا ده، ويشاوروا على واحد قال لنا على الفكره وبدانا ننفذها. ويقول لك بقى كلام بالانجليزي، وعملنا زي ستارت اب كده صغير ودراسه جدول ومش جدوى ولا حتى انا مش عارف جدول ولا جدوى من قله صحابي الناجحين. نفسي اشاور على حد اقول ده، نفسي حد يقول لي انت نجحت ازاي، ولا ثانيه واحده نفسي اشاور على حد يقول لي انت نجحت ازاي اقول ده، قابلت ده فوصلني حاجه. بتخيل كل اصحابي رحيم ياسر اشرف اي حد بتخيله اقول ده، بتخيله قاعد نايم على الكنبه بتحايل عليه ننزل يا سيدي، ننزل ندور على الفرص. قال لك الارزاق بتتوزع الصبح، صحيت بدري صحيت الناس بدري، صحي اللي عايز افطر فطرنا فول تقلنا قعدنا على القهوه. ايه امتى هتعرف على ناس ناجحه تدخلني دواير ناجحه؟ وبعدين علم النفس دايما يقول لك الناجح بيجيب نجاح. انت يو ار وات يو ثينك، كان زمان يو ار وات يو ايت. قابلت اصحابي العرر كان زباله الشارع، طلع الجديده يو ار وات يو ثينك. قابلت اصحابي العرر فكرنا في افكارهم اللي هي ايه، دايما على القهوه ودايما فكرتهم وهم قاعدين على القهوه يفتحوا قهوه. يا اخي يلعن الكرياتيفيتي اللي بتجري في دمك. طب قول اي حاجه مختلفه على اللي انت قاعد فيه. خده حطه في مطعم ما نفتح مطعم، خده حطه في قهوه ما نفتح قهوه، وديه سنتر دروس خصوصي هيعد الفلوس اللي بيدخلها المدرس. يا اخي انت ما بتفكرش ب 8 جنيه، 8 الورقه اللي ما اخترعهاش انت ما بتفكرش بيها. انا هقول لكم انا محروق ليه بجد. انا من حوالي شهر كنت خارج انا ورحيم صاحبي، قابلنا ناس بنتكلم في شغل، فاكتشفت ان البيزنس الكبير اللي هم عاملينه هم عباره عن 3 شباب فريش جراد متخرجين جديد، بداوا بيزنس الكوست بتاعته قليله جدا ووصلوا لليفل عالي جدا ان هم بيجيبونا نقعد معاهم ميتنجز وهنشتغل وهنعمل ايه. فانا اول حاجه بتيجي في بالي طبعا لان انا مريض جاي من خلفيه مريضه، انا وصاحبي اللي ماشي جره معايا، ان دول بابا ادالهم الفلوس. انا اي حد بشوفه ناجح دلوقتي اكيد من باب فلوسهم. عارف لما حد كان بيشوفك راكب عربيه يقول لك تلاقي امك جابتها لك وكنا بنتريق عليه، احنا ده في الباك مايند بتاعنا. لما تلاقي حد ناجح تلاقي ابوك جاب لك ما عندناش احنا اوبشن ان حد ينجح وبتاع بالشله المنتنه اللي انا ماشي معاها، مش موجود. سالتهم هم 3 قالوا لي محمد كان عنده الفكره دي من واحنا في الجامعه وقال لنا عليها وبدانا نشتغل بيها. وهو بيتكلم انا ما كنتش سامعه، بفتكر مارك زوكربيرج اللي هو عمل فيسبوك وقد ايه من ايام الجامعه، وكان في واحد صاحبه امن بيه، ونفس الكلام ستيف جوبز. فايه ده، بدات احس ان هو ده موجود عندنا في مصر. فواحنا قاعدين ببص رحيم بيبص لي، كل اللي قالوه احنا عملناه امتى بقى؟ واحنا بناكل فطيره سجق شرقي بنتفرج على فيلم ونمنا صحينا قعدنا نندب حظنا ان الفطيره تقلتنا. كل اللي قالوه انا عملته بالملي. شوف هقول لك على حاجه، كل الناس اللي نجحت في حياتها مرت بافكار انا مريت بيها، الفرق بيني وبينهم التطبيق.
طب ليه؟ لان انا محاط بشله معاتيه، مفيش حواليا بني ادم ياخدني. مش بيقول لك الصاحب ساحب؟ انا ماشي عامل كده، نفسي اي حد ياخدها اسحبها، حتى لو مش صاحبي هصاحبك. اسحب يا اخي، اسحب بدل التقيلات اللي انا عارفهم. السحبه الوحيده اللي بتسحبها تعسيله ساعتين الظهر بعد كل اكله، كل اكل يتنيلوا ياكلوا عايزين يناموا، يشربوا عايزين يناموا، هي دي السحبه الوحيده اللي بتسحبها لتحت. يا جدعان حد ينتشلني، حد يوديني حته فيها ناس ناجحه، همثل ان انا صاحبه، والله حاسس ان انا هبقى انفيزبل، محدش هيشوفني، هيمشوا جوايا، هبقى هولوجرام انا ماليش مكان في الناس دي. بقى 35 سنه داخل على 35، نفسي اصاحب حد ناجح اقول ده قابلته عمل ده. مفيش. دلوقتي بنشاور على بعض انا واصحابي في الكرش، ايه ده كرش الجواز؟ لا لا، ده الوسخ ده اللي خدني الاماكن، خدني عم شوقي بتاع الفطير، هو الحيوان ده اللي عرفني عليه. ده اخري ان انا نفسي اشاور على حد منور. ومن صغري، من ايام ما انا سنجل، نوعيات البنات اللي بعرفهم كلهم شايلين الهم، او متخزوقه او ظهرها واجعها، بس يا شايله الهم فمكتئبه، يا متخزوقه فزعلانه، يا ظهرها واجعها فمش قادره تتحرك، ماشي بقى ايه، ماشي بتيتا. حتى الامراض اللي بتجيلهم امراض عواجيز. وانا شاب ايام يعني ايام ما كنت سنجل. انت عندك ديسك ليه شلتي ايه في حياتك غير كتب المدرسه وكتب الجامعه؟ عشان يبقى ليه انا حظي في نوعيه البنات اللي بعرفهم كده، والثلاثه بقى بيبقوا اصحاب انتيم. انا دلوقتي وانا بتكلم جه في بالي مثلا بتاع 6 جروبات فيهم نفس الثلاث بنات، شايله هم، مكتئبه، متخزوقه، وكلهم بنفس الباترن، شايله هم حاجات تغيظك، حاجات اللي هي دي حاجات انا نفسي فيها اللي انت شايله همها. والتانيه المتخزوقه من قصص مكرره، نفس الشخص وساعات بنفس الاسم. والتالتة ظهرها وجعها بنفس الفقرة، ما تروحي تتعالجي. طب ما نعالجك على نفقة الدولة، من يوم ما عرفناكي ظهرك وجعك ما تتصرفي يا جدعان. طيب بكل هدوء، لو حد يعرف طريقة فن اختيار الصحاب، انا فيد اب من صحابي يا سيدي. انا العالة اللي بتنزل صحابي، خدني انت، شيلني، عالجني، عالجوني ارجوكوا.